Ahbaba asingaa yeroo soommanni dhufe waan jennu takkaatutu jira ismaaba. Soommanni dhufe daai timboo maara akkana jette gaafa duraa gaafaan ijoollee ture tokko haalal hochiise qaabuu rabbumaatu rabbii amata kudha takkarraa jalqabe. Isinoo magaalaa teessanii maal jettan takka tabiraa takka jira qabu. yaa masaa khairi yaa masaa wasaatullaa bimasaa yaa masaa ajinabii allaa ibadii yaa masaa mucaa takka nurraa badii akkana faa jechuu turre. هذا الصغير سميت حقنا دوروا وما جابوه أنا كمان حكيم دورناه وما جبناه هذا الصغير سقربان بديخون إلى من تناعوا النوت 2026 بالله عليكم أكجرتيس 2018 بالله عليكم خن أجرهم مال يا مساء أجنبي الله يبدي يا مساء مجاتك كان رابدي مجمّان هم ملا نقول إيام فنون فيسبوك تي تيك توك أفتن سنجا أبو تنجنيت اللي الله أركتشو لدمني برني بيت أبو يا مساء أجنبي هاجيا يا مساء هاتمنا هاجيا مي ربي صدار من أين تجرجبيين وباكجو هاتمنا هاجيا سنجنيت اللي أبو تبراتك كان يزيد لك مالي يا مساء أجنبي منظر جديد يا مساء تليونا شلين جديد أكن اللي اسم جنيت أبني بو ويد الريد أوا أكن جتوت ريبو اليوم يوم الخميس مليبو يا رب ألبسنا نور القميص صلوا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه إما جاتشو ناجرات دابو فاران جي إسا خدير مرتو علمي غرادا سيعرف سي إسا جي بار فاران سن قوسا سنبيهو فارودا الربسا أفان أروموتين سنجابو السلام عليكم